Bonjour à tous. Donc, comme on avait déjà vu درس ديال la respiration dans différents milieux chez les êtres vivants, كنا شفنا في الفقرة الأولى ديك لا فيديو اللي كنت حطيت في الأول، كنا شفنا الفقرة الأولى هضرنا فيها على l'adaptation de la respiration au milieu de vie chez quelques êtres vivants. Donc, تعرفنا على la respiration chez l'homme, chez le poisson. Donc, حسبنا la quantité ديال l'oxygène au début de l'expérience et à la fin de l'expérience. تعرفنا على le rôle de l'oxymètre, le dosho, etc. لكن كتتم هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا la respiration en milieu aérien et la respiration en milieu aquatique chez les êtres vivants. Donc غنشوفوا التنفس في وسط هوائي وفي وسط مائي. Première chose نهضروا عليها هي التنفس في وسط هوائي, la respiration en milieu aérien. Donc أول حاجة نهضروا عليها la respiration pulmonaire chez l'homme, التنفس الرئوي لدى الإنسان. قبل ما نبداو نهضروا على هذا التنفس الرئوي لدى الإنسان, on va déterminer la composition, bien les composantes de l'appareil respiratoire chez l'homme. غادي نحددوا العناصر ديال الجهاز التنفسي لدى الانسان. اول حاجه نعرفوا مناش متكون هاد الجهاز التنفسي لدى الانسان. دونك عندكم هاد لو دوكيومون هذا غتشوفوا بيتيتا ا غوش. دونك غادي نتعرفوا على هاد لي كومبوزون. دونك l'appareil respiratoire chez l'homme elle est constitué d'un nez كيف ما كتشوفوا الانف, la bouche, trachée, bronche, bronchiole, poumon. دونك كيتكون من الانف, الفم, القصبه, القصيبات الهوائيه. دونك كيتكون من بومون, الرئه. وشنو كتلاحظوا هنا او نيفو دو بومون, هنايا في لو بومون, هنا في الرئه اليمنى اللي عندكم هنا في هاد الدائره هادي. دونك كنلاحظوا الا جينا نكبروها كنلقاو بلي الى كونستيتوي دان الفيول بولمونير. الفيول بولمونير هما الحويصلات الرئويه. هادو اللي كتشوفوا هنايا عباره عن حويصلات رئويه. هاد لي alvéoles pulmonaires sont constitués des capillaires sanguins, كتكون من الأوعية الدموية. دونك غادي نشوفوا في بي, في هاد لو دوكيومون هذا ادغوات غادي نشوفوا هاد الالفيول بولمونير elle est constituée de quoi, مما تتكون هاد الحويصله الرئويه الا جينا نكبروها. دونك لي constituée de 20 pulmonaires. 20 pulmonaires هو الوريد الرئوي. artère pulmonaire, الشريان الرئوي. لي فان كيكونوا باللون الاحمر, لي زارتير كيكونوا باللون الازرق. برونشيول تيرمينال, قصيبات نهائيه. برونشيول ريسبيراتوار, قصيبات تنفسيه. كابيير سونغان, أوعية الدموية. et finalement les alvéoles pulmonaires. les alvéoles pulmonaires هما الحويصلات الرئويه. دونك كتشوفوا هاد الحويصلات هادو. دونك هنا تتم التبادلات التنفسية الغازية على مستوى هاد الحويصلات الرئوية. Donc les échanges gazeux se fait au niveau des alvéoles pulmonaires. غنشوفوا les échanges gazeux respiratoires entre les alvéoles et le sang, أي التبادلات التنفسية الغازية بين الحويصلات الرئوية والدم. Au niveau des alvéoles pulmonaires, على مستوى الحويصلات الرئوية شنو كيوقع؟ Le dioxygène passe de l'air au sang. الأكسجين يمر من الهواء عبر الدم. دونك احنا فاش كنتنفسو كنستهلكو الاكسجين كيمر من الهواء عبر الانف في اتجاه الدم. Et le dioxyde de carbone fait le trajet inverse, c'est-à-dire passe du sang à l'air. ثاني اكسيد الكربون العكس, يمر من الدم الى الهواء. فاش كنطرحو ثاني اكسيد الكربون يمر من الدم وكيتطرح في الهواء. Donc le sang est alors réapprovisionné en oxygène et rejette le CO2. يتم تجديد الدم بالاكسجين ويقوم بطرح ثنائي أكسيد الكربون. De respiration pulmonaire chez l'escargot. غادي نشوفوا التنفس الرئوي لدى الحلزون. دونك قبل ما نبداو نشوفوا هاد التنفس شنو كيوقع فيه, غادي نشوفوا لا كومبوزيسيون ديال هاد لاباراي ريسبيراتوار شي l'escargot, مما يتكون هاد الجهاز التنفسي لدى الحلزون. دونك لي constitué comme vous voyez ici d'un poumon, رئة, اوريفيس ريسبيراتوار, فتحه تنفسيه. هاد الاوريفيس هذا اللي كتشوفوه هنا كيتسمى بالبلوموستوم. هاد الفتحه التنفسيه منها فاش كيدخل الهواء. لي كومبوزي اوسي دو فيسو سونغان, سميتو الاوعيه الدمويه المرتبطه بهاد لو بومون, بهاد الرئه هادي. Donc, on va voir les échanges gazeux chez l'escargot. L'escargot respire grâce à son poumon situé sous sa coquille et relié par un orifice respiratoire. إذن يتنفس الحلزون عن طريق الرئة ديالو التي توجد تحت قوقعته, وتكون متصلة بماذا؟ كتكون متصلة بالفتحة التنفسية. الفتحة التنفسية اللي كنا شفناها قبيله كتسمى بالبنوموستوم, منها باش كيدخل الهواء. Donc, l'air entre dans le poumon par l'orifice
respiratoires يدخل الهواء إلى الرئة عن طريق ديك الفتحة التنفسية اللي درنا ليها. Les échanges gazeux respiratoires avec le sang se font au niveau du poumon. تتم التبادلات التنفسية الغازية مع الدم في الرئتين. هادشي كامل كيوقع على مستوى الرئتين. C'est au niveau des capillaires sanguins situés à la surface du poumon que la cellule s'approvisionne en oxygène et se débarrasse du CO2. على مستوى الشعيرات الدموية اللي كتواجد على سطح الرئة اللي كتشوفوا هنايا هاد لي كابيير سانغان. دونك على مستواها يتم تزويد الخلايا الرئوية اللي كتواجد التي تقوم بالتنفس داكشي. دونك يتم تزويدها بالأكسجين ثم تقوم بطرح ثنائي أكسيد الكربون. 3. La respiration trachéenne chez les insectes. التنفس القصبي لدى الحشرات. Donc غادي ندرسو le criquet أي الجراد. Avant de commencer de parler sur les échanges gazeux ديالها chez les insectes, chez le criquet, غادي نشوفو قبل ما نهضروا على التبادلات التنفسية الغازية غادي نشوفو المكونات أو العناصر ديال الجهاز التنفسي ديالو. Donc elle est composée de quoi? Organes, العضو أو الأعضاء. Donc elle est composée des 2 organes. Trachéole, القصيبات. sac aérien, كيس هوائي. trachée, قصبات هوائية. et finalement stigmate. Stigmate c'est comme l'orifice بحال الفتحة التنفسية. Donc غنشوفوا les échanges gazeux chez le criquet. Chez le criquet, l'air entre par plusieurs orifices localisés le long de son abdomen appelés stigmates. Donc لدى الجراد يدخل الهواء من خلال عدة فتحات، وهاد الفتحات كتواجد على طول البطن ديال الجراد، وهاد الفتحات كتسمى بالستيغمات. دونك كيف ما كيبان لكم في هاد لو شيما هذا اغوش كيبان لكم موجود عدة فتحات plusieurs orifices. دونك هاد الفتحات هادو كيتسموا بلي ستيغمات. Les stigmates sont reliés à des petits tubes appelés trachées qui se divisent en tubes de plus en plus petits appelés les trachéoles. ترتبط هاد الفتحات هادو بأنابيب صغيرة كيف ما كيبان لكم في لو شيما أدغوات. دونك ترتبط هاد الفتحات هادو بعدة أنابيب صغيرة، وهاد الأنابيب كتسمى بتراشي. شنو هو لو تراشي؟ هي القصبة الهوائية. هاد القصبة الهوائية هادي تنقسم إلى عدة أنابيب أصغر وأصغر، كتنقسم إلى بزاف ديال الأنابيب صغيرة بزاف كيف ما كيبان لكم هنايا. دونك هاد الأنابيب الصغيرة هادي كتسمى بالقصيبة الهوائية trachéole. Les trachéoles conduisent l'air dans le corps de l'animal jusqu'aux organes. الدور ديال هاد القصيبات هادو تقوم بنقل الهواء عبر جسم الحيوان إلى الأعضاء. فوالا كيف ما كتبان لكم هاد لو شيما. لو trajet de l'air dans le corps de l'insecte إلا جينا نلخصو المسار ديال الهواء في جسم الحشرة هادي. دونك غادي نقولوا بلي l'air passe du stigmate vers le trachet vers le trachéole jusqu'aux arrivées aux organes. إذا الهواء كيدخل عبر ديك الفتحة اللي كتسمى بالستيغمات jusqu'à القصبة الهوائية، في اتجاه القصبة الهوائية ثم القصيبة الهوائية إلى أن تصل إلى الأعضاء. 4. La respiration chez les plantes aériennes. تنفس لدى النباتات. Les végétaux ne possèdent pas d'appareil respiratoire. Les échanges se font directement à travers la paroi des feuilles. النباتات ليس لديها جهاز تنفسي، بل تتم التبادلات التنفسية الغازية على مستوى جدار الأوراق. Les feuilles possèdent des pores appelés stomates. تحتوي الأوراق على مسام des pores. هاد المسام هادو كيتسموا بالثغور لي ستومات كوم vous voyez ici dans les deux documents بحال كيف ما كتشوفوا هاد لي دو دوكيومون هنايا à droite et à gauche. Donc les stomates qui leur permettent d'échanger des gaz respiratoires avec l'air. تحدث التبادلات التنفسية الغازية مع الهواء على مستوى الثغور les stomates. Chaque stomate possède une ouverture, l'ostiole, qui peut s'ouvrir et se fermer. كل ثغرة لديها فتحة. هاد الفتحة en français كتسمى بلوستيول. هاد الفتحة تفتح وتغلق. 3. Respiration au milieu aquatique. تنفس في وسط مائي. دونك غنشوفوا la respiration chez les poissons. تنفس لدى الأسماك. عندنا grand A les organes respiratoires chez le poisson. غادي نشوفوا الأعضاء التنفسية لدى الأسماك. دونك غتلقاو هاد الدوكيومون هذا غتلقاوه في la page 30 دوكيومون 1 في الكتاب المدرسي Univers Plus pour les premières années collégiales. دونك غنحاولوا نشوفوا شنو كيوقع هنايا بالنسبه لبي، بالنسبه لو دوكيومون 1 في بي. شنو كيبان لكم بالنسبه لهاد السمكه هادي؟ لو coloré rentre par la bouche du poisson et ressort par les yeux. كيبان لكم هنا باللي الماء الملون يدخل من فم السمكه ثم يخرج من خلال الخياشيم، هاد لي زوي الخياشيم ديال الاخر ديال السمكه. Donc, on peut dire que les mouvements de la bouche et ceux de l'opercule créent un courant d'eau. نقدروا نقولوا باللي
حركات الفم وحركات غطاء الرأس ديال هاد السمكة هادي تقوم بخلق تيار مائي بحال كيف ما كتشوفوا في هاد لو دوكيومون هذا راه عندكم نيت في لاباج 30. Donc prenez le document 1 et 2 la page 28. بالنسبة لهاد لي دوكيومون هادو عندنا CDE سي غادي نشوفوا les organes respiratoires chez le poisson. بالنسبة لو دوكيومون سي عندنا branchie d'un poisson. branchie هما الغلاصم. Des structures d'une branchie SE schéma d'une coupe de l'arc branchial. اللي كيهمنا اول حاجه غادي نشوفوا في السي عندنا هاد لي برونشي هادو اي الغلاصم ياك لي برونشي سون دو كولور روج. الغلاصم هي كتكون حمراء اللون ديالها كيكون احمر. pourquoi la couleur rouge est due au sang. entre parenthèses les branchies sont rythmement vascularisées. اللون الاحمر يرجع الى وجود الدم. علاش؟ لان الغلاصم كتكون غنيه بالاوعيه الدمويه. دونك غادي نشوفوا هاد لاك برونشيال بالنسبه للدي لو دوكيومون دي اللي كيبان لكم هنا. خدينا واحد لاك برونشيال ندوزو للدوكيومون دوكيومون او كي مونطر ان شيما دون كوب دو لاك برونشيال. غادي نشوفوا هاد لاك برونشيال اللي موجود على مستوى الغلاصم او نيفو دي برونشي باش متكون. elle est constituée d'un arc osseux, vaisseau sanguin et filament branchial. B. Description de la structure des branchies. Document 2 A et B page 30. أي غادي نحاولوا نوصفوا الشكل ديال سميتو ديال الغلاصم عندكم في لو دوكيومون 2 page 30. Chacun des branchies constitué de 2 lames est soutenu par un os entre parenthèses arc branchial. كل غلصم يتكون من صفيحتين وهاد الصفيحتين كتكون متلاصقه مع واحد العظم دونك كيتسمى بالقوس الغلصمي arc branchial. هذا كيف ما كيبان لكم في هاد لو شيما هادي. Donc, les caractéristiques des branchies facilitant les échanges gazeux entre l'eau et le sang. الخصائص ديال الغلاصم كتسهل عملية تبادل الغازات ما بين الماء والدم. غادي نشوفوا هاد الخصائص هادو. Le très grand nombre des filaments bronchiaux. عدد الكبير جدا من سميتو من الخيوط الغلصميه كيف ما كيبان لكم هنا. une importante vascularisation des filaments bronchiaux. كاين واحد العدد مهم من الخيوط الغلصميه. une paroi très fine qui sépare l'eau et le sang, ce qui facilite les échanges. كاين واحد الجدار رقيق جدا يقوم بفصل الماء والدم مما يسهل هاد العمليه التبادل التنفسيه الغازيه. اخر حاجه نشوفوها هنايا لي زيشونج ريسبيراتوار au niveau des bronchies. عندكم في لو دوكيومون 2 page 30 اي التبادلات التنفسيه الغازيه على مستوى الغلاصم. بالنسبه لي بواسون ils ont une respiration bronchiale. لديهم تنفس غلصمي. Chez le poisson, les échanges gazeux se font entre l'eau et le sang par l'intermédiaire des branchies et grâce au mouvement respiratoire qui crée un courant d'eau. لدى الأسماك تحدث التبادلات التنفسية الغازية بين الماء والدم من خلال الغلاصم. على داكشي قلنا بلي عندهم تنفس غلصمي وأيضا من خلال حركات التنفس التي تخلق تيارا من الماء كيف ما قلنا قبيلات. داك الحركات التنفسية ديال السمكة اللي قلنا تقوم بخلق واحد التيار مائي. دونك l'oxygène dissous quitte l'eau pour passer dans le sang. Contenu dans les filaments bronchiaux, c'est l'inverse pour le CO2. L'oxygène المذاب في الماء يترك الماء donc il quitte l'eau. صافي يترك الماء ليمر عبر الدم يعني il passe vers l'eau il passe من l'eau vers le sang. donc بالنسبة لثاني أكسيد الكربون كيوقع العكس. ثاني أكسيد الكربون il quitte le sang et passe dans l'eau. بحال حنايا كيف ما قلنا قبيلات بالنسبة للتنفس لدى الإنسان الأكسجين يمر من الهواء عبر الدم وثاني أكسيد الكربون يمر من الدم عبر الهواء. بحال نفس الشيء بالنسبة للأسماك ولكن الأسماك هنا كنهضروا على الماء. الأكسجين لدى الأسماك بالنسبة للأكسجين يمر من الماء عبر الدم وثاني أكسيد الكربون يمر من الدم عبر الماء.